عليكم. هاي أول مرة إلي على مسرح باي ذا واي. كثير شكلكم حلو. تمام. حديثي اليوم راح يكون بعنوان ماذا لو كان الكتاب الذي عليك أن تقرأه هو أنت وليس كتابا آخر. ولكن قبل ما أكمل حديثي حاب أشكر جماعة تيدكس خلدة على استضافتهم إلي على هذا المسرح الجميل. شكرا لكم كلكم، شكلكم كثير طالع حلو، شكرا لاهتمامكم. الآن بدي إياكم تعتبروا حديثي أشبه برحلة، عشان هيك بدي أطلب منكم طلب غريب، هو غريب كتير بس سريع بسيط. بدي أنا كلياتنا مع بعض ناخذ نفس عميق زي هيك. In 3 2 1. يا ما سمعت. كمان another one. اوكي عشان هي رحلة. الآن خلينا نتخيل مع بعضنا البعض مشهد مهيب جدا لملحن عظيم في داخله سيمفونية من أجمل ما يكون، سيمفونية كاملة إلى حد الكمال. فيقرر هذا الملحن في لحظة من اللحظات أن يتمم كمال هذه السيمفونية الموجودة في داخله. كيف ممكن تصير هذه السيمفونية جمالها أكمل وأجمل؟ فيقرر أن يعزفها، أن يخرجها من باطنه إلى ظاهره، من داخله إلى خارجه. هذه الصورة التوضيحية وليست تشبيهية ذكرت في كتاب سر الخليقة وصنعة الطبيعة للفيلسوف الحكيم بولونيس، عندما سئل عن لماذا كان الخلق، لماذا الخالق خلق كل شيء، لماذا كان كل هذا؟ فهي سيمفونية عظيمة. عزفت هذه السيمفونية وتناثرت النوتات في جميع الأنحاء، وكان الإنسان أحد أهم هذه النوتات في هذه السيمفونية. كان هو جزء مهم جدا من هذا الإيقاع الجميل. هذا الإنسان الذي وهبه الله الهبة الأعظم على الإطلاق، الذي هو مرآة تعكس عظم قدرة الله على خلقه. الإنسان هذا الذي نفخ فيه الله سبحانه وتعالى من روحه في داخله وأعطاه العقل، فكرمه ومنحه شيئا من حكمته ليخلق، ليبدع ليغير. ولكن أنا بدأت في هذه الصورة التوضيحية لإدراك أهمية معرفة الأمر قبل البت في أي جزء من أجزائه، قبل حتى أن نناقش أي مشكلة من مشكلاته. فعشان هيك بدي إياكم تعرفوا أهم نقطة، هي إنه اعرف نفسك. تمام؟ اعرف نفسك. هذه الجملة هي حجر أساس بناء الكثير من الفلسفات، ومن أولها فلسفة سقراط أبو الفلاسفة، الذي كان يدعو دائما إلى التأمل في الذات ومعرفة النفس، حيث أن التأمل في الذات ومعرفة النفس هي أول طريق للعيش في خير وعيش حياة فاضلة. فالآن بدي إياكم كلياتكم هون الموجودين استشعروا ما أنتم، استشعروا أنتم جزء من ماذا، وموجودين هنا لماذا. الآن بعد أن بطريقة من الطرق خلقنا وصنعنا صورة جميلة لهذا الإنسان، صورة لهذا الإنسان الذي وهبه الله العقل، الهبة الأعظم على الإطلاق، خلينا ننزل شوي للواقع. خلينا نيجي نلقي نظرة على هذا الإنسان في هذا الزمن الذي أصبح في حالة من التيه، في حالة من الضياع، في حالة من الشتات. ومن وجهة نظري المتواضعة جدا، سبب هذا الشتات والضياع هو أنه ما عدنا نسمع أنفسنا. ما عم تعطي مجال لنفسك أن تسمع نفسك، ما عم تعطي مجال لروحك أن تتحدث معك، ما حتى بنعطي مجال نسمع شو عم نحكي أو نسمع لقبالنا شو عم بيحكي. للأسف الشديد هذا الأمر الحاصل من وجهة نظري هي مشكلة كبيرة جدا. مشكلة بدأت من وجهة نظري مع هذه المحدثات اللي عم بتصير معنا، المستجدات في هذا العصر، المفروضات علينا، اللي هو شو؟ أنت بتصحى من النوم وتتلقى كم هائل من المعلومات، كم هائل مخيف من المعلومات. تمسك التليفون أول ما تصحى من النوم تبلش تقلب فيه، بعد هيك تطلع بسيارتك أو تركب في الباص فبتسمع بودكاست أو أغنية، ما عم تعطي مجال لنفسك تسمع نفسك. دائما مشغول في معلومات، في كم هائل تتلقاها طول اليوم. وبعد هيك طبعا في البريك تبعك في الأكل تمسك تليفونك، ريلز ريلز ريلز. السكرين تايمينج بسموه 8 ساعات عندك. هاي أمر
صعب جدا ومخيف. هذا أمر يستنفذ أعصابك وأفكارك وإبداعك. وبعد هيك في مشكلة أكبر جدا من هاي من كل هاي المشاكل عفوا، واللي هي مشكلة التثقف الزائف، وهذا اللي بدي أحكي عنه بشكل أدق. التثقف الزائد، حيث أصبحنا كلياتنا في سباق مين مثقف أكثر، سباق مين بيقرأ كتب أكثر، مين بيحضر بودكاستات أكثر. هذا السباق خلانا كلياتنا أشبه بمثقفين مزيفين، مثقفين في داخلنا معلومات مبعثرة، معلومات ما بتعنينا حتى. هذا أمر مؤسف. ولكن صراحة أنا أدركت هذا الأمر الآن، تذكرت لما كنت في لحظة جالس مع صديق جدا مقرب إلي، وهذا الصديق من وجهة نظري بعتبره جهبذ عبقري جدا، اجتماعيا علاقاتيا مع أسرته مع الناس، ولكن في لحظة كان عم بيشكي لي عن أهله وأصحابه وأحبابه. وهو عم بيحكي رأيت في عيونه نظرة تشي بشيء من قلة الحيلة، عدم الفهم، الجهل في الحاصل معه. طبعا أكيد حكينا مع بعضنا البعض وتوصلنا لحل بفضل الله سبحانه وتعالى، ولكن لما روحت البيت ضل في بالي كيف ممكن شخص من وجهة نظري عبقري جدا يقع ويتعثر في هيك مشكلات. شخص هو بإيده، شير معي لينك الدكتور ياسر الحزيمي، الكل حضر هذا البودكاست اللي هو كيف تنجح علاقاتك. شخص كنا نقعد مع بعض يقرأ كتاب علاقات خطرة ولا بطعم الفلامينكو للدكتور الداهية العبقري محمد طه، يتعثر في هيك مشكلات في حياته. هون أدركت بأنه بالفعل إحنا نسمع ولا نوعى ما نسمع، إحنا نقرأ ولا نتدبر ما نقرأ، إحنا ما عم نفهم، ما عم نطبق الإشي اللي عم نقرأه للأسف الشديد. أعطوني زكفة سريعة، ما حاسب بدي تزكفوا لي. للأسف هذا الحال لا يشابهنا، لا يشابه هويتنا. بدي أحكي رواية، واللي هو لازم حالنا يكون شبه هاي الرواية، رواية عن صحابي جليل ابن مسعود رضي الله عنه، حينما سئل من تابعين كيف كان يعلمكم الرسول عليه الصلاة والسلام القرآن، فأجابهم: كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات أو بضع آيات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. العمل بهن. وهنا نرى عبقرية سيدنا محمد في تعليمه العلم في المجمل. كان يحث الصحابة على أن يعيشوا معنى الآية قبل أن يحفظوا الآية بحد ذاتها. هذه عبقرية فهم ماهية الإنسان. وإذا تعلم الإنسان بالشكل الحقيقي يكون له قدرات فائقة وخارقة جدا. في رواية أخرى برضو دائما بحب أحكيها، أصحابي على الأغلب بيعرفوا هاي الرواية، عن عبد الله بن جندب، أيضا هو صحابي جليل، سئل من تابعين نفس السؤال وأجاب بإجابة عظيمة جدا بالنسبة لي. هذا هو جوهر كل شيء يا جماعة، الإجابة جوهر كل شيء. علمنا الإيمان ومن ثم القرآن فتعلمنا القرآن فازددنا إيمانا. الفهم قبل كل شيء. من وجهة نظري أن تقرأ كتاب 1000 مرة أفضل من أن تقرأ 1000 كتاب مرة واحدة. علينا أن نرجع لهذه المنهجية العلمية، لهذا الفكر العظيم الذي نتج عنه شخصيات عظيمة عبر التاريخ، نتج عنه أعظم أمة على الإطلاق، أمتنا. وإحنا كثير بحاجة هذه المنهجية في هذا الزمن تبعنا، في ظل هاي الظروف اللي عم نعيشها. أنتوا عارفين عن شو عم بحكي؟ إحنا في جهل مخيف جدا. عشان هيك أرجوك في المرة الجاية لما تشوف بودكاست جذبك عنوانه ومدته 2 ساعة، ما تروح تحضره كامل، ما في داعي تحضره كامل. احضر 10 دقائق، ربع ساعة يا سيدي، نص ساعة إذا أنت جهبذ. احضر واكتفي باللي حضرته، سكر البودكاست وروح طبق اللي سمعته، روح عيش اللي سمعته، ليترلي روح عيش اللي سمعته. أصلا الإنسان إذا قعدنا نحكي لمدة 2 ساعة، هيدي راسي موجودة طبعا، أنت ما حتتذكر إلا كم جزء، 10 دقائق من الحوار كلياته بس اللي بيهمك. عشان هيك اسمع 10 دقائق، وقف البودكاست، روح طبقهم. كذلك الأمر الكتاب. إذا لقيت كتاب مثلا وأنت ماشي في البلد من عند حبيبة، عنوان جميل بدي إياه، أو صاحبك بعت لك إياه ريلز، يلا نشتري مع بعض، ما تروح تقرأ الكتاب كله مرة واحدة.
ما تقرأ الكتاب مرة واحدة، أنت تهين العلم، تهين الكتاب، تهين نفسك وفهمك. اقرأ بضعة من الصفحات ومن ثم اغلق الكتاب وروح مباشرة طبق ما قرأت. آمن فيما قرأت، كون أنت ما قرأت. وهي من وجهة نظري من أهم الشغلات على الإطلاق، اللي هو عليك أن تثقل إناءك قبل أن تملأ إناءك بأي شيء. يعني أنت لازم تكون شبه اللي بتقرأه، شبه اللي بتسمعه، عشان أصلا تستفيد منه. لازم تطبقه وتعيشه بكل لحظة أول بأول. أنا مو شيخ، أنا ذكرت أحاديث قبل شوي، أنا مو شيخ، ولكن هاي هي المنهجية اللي إحنا لازم نتبعها. منهجية نبينا عليه الصلاة والسلام، منهجية الشخصيات العظيمة اللي أنشأت وأسست هذه الأمة. فبدي إياك تكون فاهم شغلة كتير مهمة، إنه أنت جزء من سيمفونية عظيمة. أنت مش كائن اعتيادي، أنت أعظم أو من أعظم ما خلقه الله في هذا الكون. بدي إياك تستشعر ما أنت، ضلك مستشعر شو أنت، وما تستهين بنفسك، ولا تدع المعلومات الموجودة في هذا الزمن أن تغرقك بما لا يعنيك، فيما لا داعي له. بدي إياك إنك تشبع روحك ونفسك بما يفيدها، ولا تغرقها بما لا يفيدها ولا يفيد وجهتها. ما بدي الكتاب اللي بتشوفه، أو عفوا الفيديوهات اللي بتشوفها على الريلز، ما بديها تسقل وجهتك وفهمك عن نفسك وفكرك وتوجهك. ما بزبط إنها تسقلك، عليك أن تسقل نفسك بنفسك من فهمك، من عيشك للأمر. فعشان هيك يمكن أنا الحديث تبعي جدا سريع، بس أنا ما بدي أطول عليكم. بدي إياكم تكونوا فاهمين دائما بأنه في صورة فنية كتير بحب أحكيها. إذا قرأت كتب كتير بدون ما تطبق، أنت زي سيارة مصفوفة بكراج بس بتعبيها بنزين. حتطفح بنزين بالفعل، حتعبى بنزين، بس مكانها أنت ما تحركت. ما تكون عم تقرأ عن بحر والبحر أمامك بدون ما تسبح. قوم نط واسبح، حتكتشف إنه أنت بتعرف تسبح، بتعرف تغوص. نط واسبح، ابحر في داخلك، واعلم بأنه أي معرفة أنت بدك إياها عم بتدور عليها هي موجودة في داخلك قبل أن تكون موجودة في صفحات كتاب أو في فيديو يوتيوبي. بدي إياك تكون فاهم بأنه عليك أن تتعلم كيف أن تواجه نفسك قبل أصلا أن تقرأ كتاب عن مواجهة سوق العمل أو الاقتصاد العالمي أو ريادة الأعمال. بدي إياك أصلا تكون بتحب ذاتك قبل أن تقرأ كتاب عن العلاقات والحب، وإنت كلك جواك كراهية وحقد وترومز مش محلولة. ما بزبط. الكتاب حيكون هباء منثورا، حيكون عبث. فعليك أن تكون أنت الأمر قبل أن تقرأ وأن تبحث في الأمر. لازم تحله بينك وبين حالك. ففي نهاية حديثي بدي أطلب منكم طلب، أرجوكم. أنا حديثي جدا مختصر، ولكن في رسالة بدي إياكم تحملوها. في كثير أشخاص بتواصلوا معي بيحكوا لي واللي هو هذا باي ذا واي شيء كثير بخوف بالنسبة لي، إنه كيف بدنا نصير زي كذا وهيك. أنا بخاف أكون قدوة، ولكن إن شاء الله في كثير أشخاص بيبعتوا لي بيحكوا لي كيف بدنا نصير مثقفين، كيف بدنا نصير زي فلان، كيف بدنا نصير زي علان. أنا مثلا كثير بحب زيد، نفسي أصير زيه مثلا، بس ما بزبط إنك تصير زيه إنك تقرأ كتب. هاي ثقافة مزيفة. أغلب الناس بتطالع كتب مطالعة، لا يتدبروا ما يقرأوا. بدي إياكم تعيشوا الإشي اللي بتقرأوه. طول كتاب بتحبه عيش أول صفحة، خد أول صفحة عيشها. بدي إياك تسكر البودكاست اللي عم تسمع فيه، وافتح البودكاست الموجود في ملكوت الله بينك وبين الله سبحانه وتعالى. احضر هذا البودكاست، احضر البودكاست اللي بينك وبين مخلوقات ربنا، تعلم منه. سكر الكتاب اللي عم تقرأ فيه بس بسبب ضغط الأشخاص عليك بأنه كلياتنا قراء كتب، كلياتنا مطالعين، كلياتنا مثقفين. سكر هذا الكتاب وافتح الكتاب الأهم، الكتاب اللي بينك وبين الله سبحانه وتعالى. افتح هذا العقل، هذا الأرشيف العظيم، وابحر واستمع للكلمات الموجودة فيه. ابحر في أفق الحياة وفي داخلك. وبعد هيك بدي إياك تصفن وتسأل حالك سؤال: ماذا لو بالفعل الكتاب الذي كان علي أن أقرأه في البداية هو أنا وليس كتاب آخر فقط؟
طبعا في عندي حكي كثير، ولكن اعذروني، هاي اول مره الي على مسرح، فبالتالي تخيلوا انا طلبت كرسي عشان ما اعملش هيك وانا واقف. ثانك يو سو ماتش كلكم انكم سمعتوني. شكرا لاصحابي اخواني. ثانك يو سو ماتش.